وسط تزايد التوتر الدبلوماسي بين المغرب والجزائر على خلفية تورط الجارة الشرقية في الضغط على دول إفريقية لمنع فتح قنصليتها في الأقاليم الجنوبية ومراسلتها لدول من أجل ثنيها على المشاركة في منتدى كرونس مونتانا الذي تحتضنه الصحراء المغربية، خفضت الخارجية الجزائرية الاثنين تمثيليتها في المؤتمر الوزاري الهجرة والتنمية الذي تحتضنه مراكش الاثنين. وفي الوقت الذي حضر وزير خارجية فرنسا جون إيف لو دريان ووزير خارجية ليبيا عن حكومة الوفاق محمد سيالة المؤتمر الوزاري الثامن حول الهجرة والتنمية، غاب وزير الخارجية الجزائري صبري بوغادوم، واكتفت الجارة الشرقية بوفد من وزارة خارجيتها لتمثيلها في هذا المؤتمر رفيع المستوى. الغياب الجزائري يأتي بعد توجيه صبري بوغادوم اتهامات لبوريطة بالقيام بتصرفات استعراضية غالبا ما كانت تصل إلى حد الاستفزاز والسب والشتم، غير أن وزير الخارجية الجزائري لم يكشف حقيقة تورط بلاده في مراسلة دول لعدم المشاركة في منتدى كرونس مونتانا، واكتفى بالقول إن بلاده لن تصب الزيت على النار في علاقتها مع المغرب. وكان بوريطة قد خصص جزءا من ندواته الصحفية الأسبوع الماضي للرد على تصرفات الجزائر، وقال إن المغرب يدافع عن كل فرص التعاون والحوار في الأقاليم الجنوبية، ومن أراد أن يكون في إطار المعاكسة والهدم فذلك شأن يعنيه، والمغرب يدرك طريقه جيدا ويمشي فيه. وشدد بوريطة على أن سيادة المغرب على الصحراء ليست هي موضوع المسار الذي يتمثل في إقناع طرف معروف بالانخراط في جهد بناء لإنهاء هذا النزاع المفتعل، مضيفا أن المغرب لا يضع أبدا سيادته على صحرائه فوق طاولة أي مسار أو أي تفاوض. أما عن هجوم الجزائر وضغطها على جل الدول التي تفتتح قنصلياتها في الأقاليم الجنوبية، فوجه بوريطة حديثه للجزائر بالقول إن افتتاح القنصليات سيستمر، واللي يبغى يكتب البلاغات ويستدعي السفراء يستمر. احتجت جبهة البوليزاريو الانفصالية على طرد المغرب لبرلمانيين ونشطاء من منطقة كاتالونيا بإسبانيا من مدينة العيون المغربية. وقالت المرتزقة في رسالة موجهة إلى مجلس الأمن الدولي إن الوفد الإسباني لم يسمح له بالنزول من الطائرة فور وصوله إلى مطار مدينة العيون، وتم ترحيله على الفور من الإقليم. رسالة البوليزاريو إلى رئيس مجلس الأمن أشارت إلى أن الهدف من الزيارة هو الاطلاع عن كثب على وضعية حقوق الإنسان في الإقليم ومقابلة الناشطين الصحراويين في مجال حقوق الإنسان والمجتمع المدني. وطردت السلطات المغربية الجمعة وفدا يضم 8 نشطاء ضمنهم 3 برلمانيين من إقليم كاتالونيا معروفين بولائهم للأطروحة الانفصالية ومعارضتهم للمصالح المغربية، وهو ما دفع رئيس البرلمان الكتالوني إلى الاحتجاج بدوره عن هذا الطرد. وأورد رئيس البرلمان الكتالوني أن الحكومة المغربية قامت بطرد 8 مواطنين كتالونيين من إقليم الصحراء، من بينهم نواب في البرلمان ومستشارون في البلديات وأعضاء في منظمات غير حكومية. وكشفت مصادر إسبانية أن الوفد المطرود رفض الامتثال لأوامر وزارة الخارجية الإسبانية بضرورة التنسيق مع السلطات المغربية لترتيب الزيارة وكل ما يرتبط بالبرنامج إلى مدينة العيون. وتجاهل الوفد الكتالوني تحذيرات سلطات الخارجية الإسبانية التي سبق أن أخبرت ناظرتها المغربية، التي أكدت في جوابها ضرورة أن يقوم المعنيون بالأمر بالتنسيق مع المصالح المغربية لإعداد برنامج الزيارة التفادي لطردهم في حال قدومهم إلى الأقاليم الجنوبية وفقا لما كشفته وكالة الأنباء الإسبانية إيفي. وأضافت المصادر ذاتها أنه رغم إخبار وزيرة الخارجية الإسبانية الوفد الكتالوني بجواب الرباط وبأنهم لن يكونوا مرحبا بهم في حالة مخالفتهم للقوانين المنظمة للزيارات ذات الطابع الرسمي، إلا أنهم أصروا على التوجه نحو العيون. وليست هي المرة الأولى التي يتم فيها طرد برلمانيين ونشطاء إسبان من الأقاليم الصحراوية، إذ يعمد العديد من النشطاء الأوروبيين إلى التنسيق مع مرتزقة البوليزاريو دون إشعار السلطات المغربية ببرنامج الزيارة. ودأبت منظمات غير حكومية تنشط في إقليم كاتالونيا على التنسيق مع مرتزقة البوليزاريو قبل التسلل إلى الأقاليم الجنوبية بغرض تحريض انفصالي الداخل على التظاهر وافتعال مواجهات مع قوات الأمن، تزامنا مع وصول الوفد البرلماني لإظهار توتر مزعوم في منطقة الصحراء.
عبد الفتاح الفاتحي خبير في شؤون منطقة الصحراء والساحل قال إن الزيارات الرسمية للوفود الأجنبية إلى الأقاليم الجنوبية تؤطرها أعراف وقوانين سنتها السلطات المغربية، وذلك في إطار الحماية الأمنية لهذه الوفود أولا، ثم لترتيب وتسهيل الزيارة ثانيا. وأشار الفاتحي في تصريح لإسبريس إلى قيام عشرات الوفود الأجنبية والدولية بزيارة الأقاليم الصحراوية بعد تنسيق مسبق مع السلطات المغربية، موردا أنه في كل مناطق العالم يتم التنسيق قبل القيام بأي زيارة إلى بلد ما أو منطقة معينة لاعتبارات متعددة. وأردف الخبير ذاته أن عدد الأشخاص الذين يشتكون من وجود عراقيل للوصول إلى الأقاليم الجنوبية ضعيف جدا مقارنة مع الزيارات الأخرى الناجحة، لكن في كثير من الأحيان تحمل بعض هذه الزيارات نوايا خبيثة وأهدافا ذات طابع عدائي تجاه المملكة المغربية. وأكد المتحدث قيام بعض الوفود الأجنبية بممارسات تمس بالسيادة الوطنية، من بينها التحريض والتشويش، بالإضافة إلى عقد لقاءات مع جمعيات بصحراء غير معترف بها قانونيا بهدف القيام بأعمال الشغب وخلق البلبلة تزامنا مع زيارة الوفد الأجنبي. قال الرئيس المؤسس لمنتدى كرونس-مونتانا جون بول كارتون جوابا على سؤال بشأن هذه الوثائق الرسمية التي تدعو البلدان إلى عدم المشاركة في المنتدى: لقد اعتدنا على هذه الإشارات التي تحدث بشكل موسمي منذ 6 سنوات. ثم أضاف: سأقول شيئين. أولا، يقوم كرونس-مونتانا بتنظيم ندوات، والندوة هي السلوك الديمقراطي الأساسي في أي بلد، على اعتبار أن غايتها هو تمكين المشاركين من الالتقاء والتحدث والارتقاء بمعارفهم المتبادلة، لا شيء أكثر من ذلك. فكل كيان يعارض مثل هذه المقاربة الداعية للحرية هو في نظري بمثابة دولة ديكتاتورية، لا نقاش حول هذه النقطة. وثانيا، يتابع المتحدث ذاته: كلما تم القيام بمحاولات لعرقلتنا تكون النتيجة عكس ذلك. لقد استنتجنا ذلك منذ البداية، لكن يبدو أن الآخرين لم يتمكنوا من الاستيعاب. يشهد منتدى كرونس-مونتانا في الداخل نجاحا باهرا، ونحن مدينون بجزء من الشهرة الدولية لهذا الحدث لأولئك الذين يحاولون التشويش عليه، فهم يمنحوننا دعاية مجانية لا تصدق. شكرا لهم مرة أخرى. المنتدى معروف، محبوب ومحترم منذ أزيد من 30 سنة. سيتطلب الأمر أكثر من ذلك لزعزعتنا. استغل وزير الشؤون الخارجية الجزائري صبري بوغادوم الندوة الصحفية التي عقدها بمناسبة زيارة الأمين العام للجامعة العربية أحمد أبو الغيط السبت بالجزائر العاصمة للرد على تصريح نظيره المغربي نصر بوريطة بشأن حديثه عن وجود وثائق رسمية لبلد جار يدعو من خلالها الدول إلى عدم المشاركة في منتدى كرونس-مونتانا الذي ستحتضنه الداخل. ورغم أن بوريطة لم يشر إلى البلد بالاسم ووصفه بالبلد الجار، فقد فهم النظام الجزائري أنه هو المقصود بكلام وزير الشؤون الخارجية والتعاون. وتعليقا على التصريح المغربي، قال بوغادوم إن الجزائر حريصة على عدم صب الزيت على النار، خاصة فيما يتعلق بعلاقتها مع المغرب الشقيق وفق ما جاء في كلامه. ووصف بوغادوم في ندوة مشتركة مع الأمين العام للجامعة العربية أحمد أبو الغيط جوابا على سؤال صحفي تصريحات ناصر بوريطة بالاستعراضية والاستفزازية، وقال: إننا لم نقل أبدا كلمة غير لائقة في حق المغرب والشعب المغربي، ونحن نبني علاقتنا على المستقبل وليس على السب والشتم والكلام غير اللائق. وكان بوريطة الجمعة قد أشار إلى وجود وثائق رسمية لدولة جارة تدعو من خلالها الدول إلى عدم المشاركة في كرونس-مونتانا. وأكد بوريطة في ندوة صحفية مشتركة مع سفير جمهورية جيبوتي بالمغرب إبراهيم بيليه عقب افتتاح قنصلية عامة لجيبوتي بالداخلة أن منتدى كرونس-مونتانا سينعقد وسيعرف نفس النجاح، لأن منطق المغرب دائما هو منطق بناء. وأضاف الوزير أن المغرب يدافع عن كل فرص التعاون والحوار في الأقاليم الجنوبية، ومن أراد أن يكون في إطار المعاكسة والهدم فذلك شأن يعنيه، والمغرب يدرك طريقه جيدا ويمشي فيه.
وشدد بوريطة على أن سيادة المغرب على الصحراء ليست هي موضوع المسار الذي يتمثل في إقناع طرف معروف بالانخراط في جهد بناء لإنهاء هذا النزاع المفتعل، مذكرا بأن المغرب لا يضع أبدا سيادته على صحرائه فوق طاولة أي مسار أو أي تفاوض.